اكبر واقوى ترند في تاريخ الوطن العربي، وهو ترند الغاء متابعة المشاهير بمصطلح التافهين. وهذا ما اجى من عبث، القصة بدت من شخص اخو مشهورة استهان بالناس وقال شنو يعني المتابعين؟ بس الحقيقة اعمق، هذول مو مشاهير طبيعيين، هذول اكو جهات تتحكم بيهم وتنطيهم فلوس حتى ينشرون الفسق والانحلال ويخربون بيوتكم ويفسدون عوائلكم واطفالكم. شهرتهم كلها كذب وتمثيل وحياة مزيفة بعيدة عن واقعنا. محتواهم تافه ويسرق وقتك، حتى رصيدهم يصعد بالبنوك. اغلب متابعيهم اطفال، يعني دي يسممون جيل كامل قدام عيوننا. وهاي الحملة اجت وتقول كافي، قاطعوهم، ابعدوهم، لا تخلوهم يكبرون براسكم، لا تخلوهم يكبرون على حسابكم. والسؤال إلكم، راح تبقون تتابعون هيجي نماذج لو راح توقفون ويا الحملة ومعا لإنقاذ الجيل القادم؟